يا الله، اصبحنا واصبح الملك لله. اليوم حاليا الكوت قضاء الصويرة، نازلين ان شاء الله على الشط، وهاي صدناها صغيرة، بس احب اوضح باع بالخرزة لو لا. اللي كاتب لي بالتعليق يقول ما تاكل بالخرزة، زين لازم تسوي العلفة على شكل نجمة. اي ادري شنو نجمة داوود عندي يا خالي، قالوا لك اسرائيلي يا عمري. هاي انهدها لعيون دكتور حسين، دكتور حسين نجيب وابو وسام عمار حسين، استاذي الزعلان. هاي لعيونك كابتن فراس، هاي لعيونكم. يلا روح الله وياك، يلا يلا حبايبي نرجع لكم ان شاء الله. وحده يا الله يا الله يا الله، سواها سواها ابو محمد، سواها دكتور حسين. يا الله يا الله يا الله يا الله. عافية اخوي، عافية اخوي. وقف وقف، راح نوقع. وقف يلا، فوت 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 فوت. شاقف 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 شاقف. عافية اخوتي. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، عاشت ايدك. هاي باسمك سيد. دام صيدك دام صيدك دام صيدك ابو محمد، دام صيدك. تحياتنا لكل اخوة الصيادة. اي والله. يلا عم طيارة استلمها راسا. يلا هاي شنو هاي؟ دير بالك ترى لا ارفع الخيط، لا ارفع الخيط، دير بالك عمار. عمار بس باوع وراك. باع الخيط وين؟ يا مو مشدد في غير طلع. الشملة، الشملة مالتك وين؟ عوف عوف خلي عوف. هنا عوف. بخليه. طلع طلع الشملة مالتك. حلوة ما شاء الله حلوة. وين حاطه؟ صار ساعة وضربت براحتي. يا الله عافية دام صيدك يا معود، دفضها خلي واحد عاد شوي يتونس. زين شبكة شبكة هنا. ها طلعها طلعها. دير بالك بس لا توازي روحك. ايش تسوي دكتور؟ بس اطلع هاي من هنا. مو هن اثنيناتهم من باوع ترى. اعطيك هاي قبل، اعطيك هاي. العود كيف؟ ما عندي شيء. اعطيك هاي قبل. ما عندي شيء. خذ راحتك. ايش دعوه هالقد عود دكتور؟ بس ثلاثة. وهذه المادة أربعة. هاي هيك هاي بعثرت بها. يقول بس ثلاثة. مسوي راوتر على قولة فراس كرادة، يقول راوتر مسوي. يلا عيني ان شاء الله يوافيكم بالصيد. شوف سبحان الله، هاي السمكة قسما بذات الله، قسما برب العالمين، وقسم عظيم وحق لا اله الا الله، طلعتها الساعة تقريبا 3 الفجر. هاي الصغيرة أنا ما أدري بيها كاربية والله، لأن ما أشوف light ما عندي وما أشوف، عبالي بيوض، طلعت كارب. زين والله العلي العظيم ذابها يمي هنا بالجنطة هاي حاطها. زين وروحه للنبي محمد. زين قسما برب العالمين هسه جيت دا اطلع دا اقصصها وذبيها لقيتها تتنفس، راح ارجعها للمي. يعني سبحان رب العالمين. باوع شوفها عايشه. زين عايشه وجاي تتنفس ان شاء الله طبيعية. باوع زين خلي ادفعها. راحت راحت باوع راحت. سبحانك يا رب. والله عجبه، هاي أول مرة تصير عندي هاي الحالة. يعني سمكة من 3 الفجر وهسه حاليا الساعة 7 لو 8 ما أعرف. زين والسمكة مطلعها أنا برا وعايشة لحد الآن. قادر يا رب، سبحانك يا الله، سبحانك يا رب. والله يعني هسه. مصدوم يعني، والله مصدوم، ربي يشهد علي. زين والله فد مصدوم صدمة يعني، والله ب3 الفجر انا مطلعها وذبيتها هنا هي وياها بعد وحدة. هسه هم اراويكم اياها، قصيت من عندها وذبيت بيها وكلب بيها رفش. زين والرفش كبير. وهاي اللخ، هاي اللخ. زين قصيتها وخليتها هنا حتى اذب بيها، وكلب عندي رفش ونام جوه. ردت عالجت منه اخر شي، قطعت الخيط يلا خلصت من عنده. بالله الكريم والله يعني ما اعرف، سبحانك يا رب قادر. هذا الآية الكريمة يقول يحيي العظام وهي رميم. يمكن صدنا تحرك عندي الحساس، انا ما اخلي جرس، بس الحساس انجر والله عندي، ما اعرف بعد حادث ما ادري جاي تاكل، خليها على الله، الله كريم. ابقوا وياي حبايبي ان شاء الله نصيد نراويكم اياه.